حبايبنا اللزم، يسعد لي أوقاتكم. طبعا اللي بده ينزل إسا على الشام بده يحسب حسابه إنه بده يعزم أهله على المطاعم. إخواننا المغتربين السواح، إياكم تفكروا إنه تفوتوا على المطاعم. يعني مو إنه والله إنه أنا بدي أضر التجارة أو السياحة عندنا بالبلد، لا، بس ما دام وزارة السياحة ووزارة التموين عاملة إذن من طين وإذن من عجين، لا تفكروا. قسما بالله خلقني بتروحوا على مارينا أو على برج العرب بتاكلوا أرخص ما تاكلوا بمطعم نجمتين عنا. أنا ما عم بحكي طيب كمان هلأ للنجمتين وللأقل، يعني تبع الدراويش. يعني ليش هيك الأسعار؟ ليش كل شيء مرتفع؟ ليش سندويشة البطاطا حق 12000 و15 و20000 وكيلو البطاطا ب3000؟ ليش الفلافل أغلى من الشاورما؟ يا جماعة نحن صرنا ببلدنا شاورما أرخص من الفلافل. وزارة التموين سياحة وينكم؟